المهم سمعوا الدراري، في البداية ديال ال confinement ما كانش عندي انستغرام، اقسم بالله العلي العظيم. كان عندي فيسبوك، كنت داخل لواحد ال groupe ديال ماريو. المهم نهضروا حنا في هادشي. كنت داخل في واحد ال groupe وتشهرت بزاف في داك ال groupe. وليت انا كنبوستي، كنفوت les admins، فهمتي؟ كندير live كنطلع فيه 4000 5000 في groupe، راه هكا هكا شويه. دوك هما يديروا عليا النقابه، دوك الدراري ديال داك ال groupe داروا عليا النقابة هما يطيروا لي الفيسبوك. الفيسبوك كانت عندي فيه منى فتو، واخا ما كنتش كندوي معاهم. بعدا كنت كنقول الدراري شو هي اونلاين، منى فتو راه عندي. كنوريهم ايهاب امير، كان عندي بدر السلطان، كانت عندي ديك غيزنين، هذيك اللي كدير الاخبار في الدوزان بالفرونسي. وها هما اولا اش داروا لي خوتنا اللي في ال groupe؟ دخلوه هاكاو لي الانستغرام ودخلوه، بداو يضحكوا عليا في ال groupe، بداو يقول لي وا قال لي انا كندوي مع ايهاب امير، وايهاب امير كيطلع ليا في، فهمتي؟ وا قال لي انا كندوي مع منى فتو، شو كذاب ما كتجاوبنيش. هذا كان زحف سلمي. دازت من ورا سيمانه وانا ندير عليهم live، بديت نسب فيهم. والله ما نكذب عليكم الدراري، بديت كنسب فيهم وما يديروا لي الزحف الداخلي. دخلوا لي الفيسبوك بالليل، انا كنت ناعس، وما شفروه ليا، مشى. اش غندير؟ اش غندير في ال confinement الدراري؟ قلت لك في كورونا، قلت لك ما كاين ما يدير. صوبت فيسبوك اخر، صوبتو بلا جيمايل، صوبتو بلا mot de passe، صوبتو بلا حتى حاجه، صوبتو ويطلع لي بان مورو زكريا مضاربو البنش. هاد الناس اللي كنا كنشوفوهم انا وليت احسن منهم. دابا انا نطلع live نفرقع فيه 4000. ها هو ال compte هذا ديال تويتش، شوف شحال مفرقع فيه، فهمتي؟ هذا راه compte ال deuxième ديالي. هي ديك وانا نشوف، قلت شنو هو هاد الانستغرام؟ انستغرام c'est quoi انستغرام؟ وانا مشيت تيليشارجيتو. مع تيليشارجيتو كانت عندي شي فلوس، هما يبانوا لي طلع عندي واحد خونا نصير، واحد الربيع، عمر بالمير، طلعوا لي يوم الاولين. درت لهم abonner. كانوا ديك الليلة كانوا دايرين giveaway. شو سبحان الله، المكاتب راه ما تمشي غير فين ما كتب لك الله. ديك الليلة كانوا دايرين giveaway. دخلت عند داك نصير دويت معاه، قال لي تدوي مع السكرتيره، راه كاين giveaway، خلصها وغادي يطلع لك ال compte ديالك. نصبوا عليا، عطيتها 24000 ريال الطريقه، دفعتها لها الاولى. الغد وانا نعاود نزيدها 8000 وما يدخلوني في ديك ال giveaway. ال compte هو يتفرقع. الياس اللي ما كان فاهم والو في الدنيا وما كيعرفش انستغرام. باش تعرفوا الناس علاش كتشوفوا في السوشيال ميديا الهبل، راه هاد الناس هما اللي جابوا لينا الهبل. ها giveaway كيجي كيعطي 20000 حتى كيولي عنده 100 K، كيبدا يهبل بنادم وكيبدا ينصب على بنادم. ال compte من الياس اللي ناعس في الصالون ومشى لي فيسبوك، الياس عنده 40 K، فهمتي؟ الياس خور عنده 40 K. وانا نبدا نتفاعل انا. هي ديك ما بقيتش كندير لا ما كنعرف ندير لا live لا والو، كنت حافظ، كندخل نيشان كذا. شوية ديك 40 K بدات طيح، الناس بدات تعيق، كيقولوا شكون هذا، انت ما فهمتيش، درنا لي abonner، كيحيدوا ليا. كيبان لي ال compte غادي يطيح بواحد الشكل تدريجي، غادي وصل حتى ل 17 K. واحد الدري من ال groupe كان داير لي abonner، جا قلب عليا في انستغرام، دار لي واحد النهار هو بارطاجي لي واحد ال live ديال واحد الدري في اوكرانيا، راه هو عارف الدري هذا ال plan. وانا ندخل عنده ال live، بديت كنتمركن بيه كذا. هادي شويه، الغد عاود بارطاجي لي live اخر. والله ما نكذب عليكم الدراري، شوية عاود بارطاجي لي. صافي، قلت لك وانا ندخل في هادشي ديال اللايفات. دخلت في هادشي ديال اللايفات، صافي وليت معروف كذا. الحمد لله جاء الفرج، راه وصلت دابا 100 K. ها هو ال compte، ها هو السكور، هذا راه رويده سكور، ها هو مطلعين فيه 1300. المشكل فين غيكون؟ المشكل هو غيكون بان انا باقي ما كندخلش فلوس من هادشي عاوتاني. الحمد لله دابا الخويا دري دخل قال لك راه كاين واحد البنكه كتسلف، بنكه ديال راحة البال، سميتها راحة البال. قالوا الوالد، قال لي الا بغيتي تسلف واحد المليون دوز غدا مع 12. الوالد ما بغاهاش، انا بغيتها. انا ان شاء الله غناخذ ديك المليون، غنطلع غنصاوب البيت الفوق، غنريقل البيت الفوق، وغنبدا نستريمي تويتش كذا وندخلو فلوس. وكانت هذه هي القصة الدراري. كي جاكم هاد البطالة الدراري؟ بلا كذوب الدراري، واش قصة زوينه؟ كنعرف نعاود.